तशरीफ़ लाएंगे मोहम्मद खलील अकबर साहब। वो आखिरी हदीस की सनद पढ़ेंगे। आप अहबाब गौर से समाअत फरमाइएगा। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फअक़ूलु अख़बरना शेखुल मुहद्दिस बिज़मानिह المحقق بعصره الوحيد بدهره المتمسك بمنهج سلفه العامل بعلمه المشهور بورعه الماهر بأسماء الرجال العلام غلام مصطفى ظهير الأمنهوري. قال أخبرنا الشيخ المحدث محمد يعقوب القرشي الهاشمي. قال أخبرنا الشيخ المحدث محمد الجودلبي. قال أخبرنا المحدث عبد المنان الوزير أباني. قال أخبرنا المحدث شيخ الكل السيد نزير حسين الدهلوي. قال أخبرنا الشيخ محمد إسحاق الدهلوي. قال أخبرنا الشيخ عبد العزيز الدهلوي. قال أخبرنا أبي الشيخ أحمد بن عبد الرحيم المعروف بشاه ولي الله المحدث الدهلوي. قال أخبرنا الشيخ أبو الطاهر محمد بن إبراهيم الكردي المدني. قال أخبرنا أبي الشيخ إبراهيم بن حسن الكردي المدني. قال أخبرنا الشيخ أحمد بن محمد القشاشي. قال أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشنابي. قال أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي. قال أخبرنا الشيخ زكريا بن محمد الأنصاري. قال أخبرنا الشيخ الحافظ أبو الفضل أحمد بن حجر العسقلاني. قال أخبرنا الشيخ إبراهيم بن أحمد التنوخي. قال أخبرنا الشيخ أبو العباس أحمد بن أبي طالب بن نعمة الهجار. قال أخبرنا الشيخ أبو عبد الله الحسين بن أبي بكر المبارك الزبيدي. عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بعيسى بن شعيب الهروي. عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن مظفر بن داود الداودي. عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد بن حمو السرخسي. عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف بن مطر الفرابري. عن أمير المؤمنين في الحديث الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري الجعفي. قال باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يؤذن. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالربية. وقال مجاهد القسطاس والعدل بالربية. ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. قال حدثني أحمد بن إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن أمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.